Bonsoir mes amis, bonsoir tout le monde, j'espère que vous allez super bien. Dans cet épisode, on va voir le programme de S1 ou plutôt de S7, c'est-à-dire le programme de première année Master CCA, Faculté des sciences juridiques, économiques et sociales, Ain Choc. Mais c'est pas moi اللي غادي نشوفها معكم, c'est mon ami عبد المنعم, lauréat du Master CCA, Faculté des sciences juridiques, économiques et sociales, Ain Choc, promo 2018. دونك هاد لا فيديو غتكون ان شاء الله تتمه ديال الفيديو اللي كنت ديجا نزلت لكم، اللي كنت هضرت لكم فيه على الماستر سي سي ا كونسيرنون لو سوي بور انتيغري لهاد لو ماستر، لي ماتيير بريباري مع لي بارتي اللي خصكم تفوكاليزاو عليهم، لا دوري ديال الكونكور. دونك كنا تريتينا بليزيور بوين لي فريمون اسونسييل اللي خصكم تعرفوا على هاد لو ماستر. انا غنخليكم اللين ديال لا فيديو في لا بواط اللي مازال ما شافوش، ونخليكم مع البروغرام de S7. Bon courage. السلام عليكم طلبة والطالبات. هذا الفيديو مخصص للناس اللي باغيين يديروا ماستر سي سي ا وباغيين يعرفوا على هذا الماستر، يعني بغاو يعرفوا لي ماتيير اللي كيقراوهم في هذا الماستر هذا والفورماسيون اون جينيرال، وبغاو يعرفوا ايضا شنو يقدر يدير بهذا الدبلوم. معكم عبد المريم حمدون، دبلومي ماستر سي سي ا، وان شاء الله غادي ندوي على هذا الموضوع. اولا ماستر سي سي ا هي لابريفياسيون ديال comptabilité, contrôle, gestion et audit. Cette formation est très reconnue, soit que ce soit au niveau national ou international. يعني ما غاديش تلقى المشكل ديالك في سوق الشغل. اي واحد كتقول ليه انني ديبلومي ماستر سي سي ا، انفو كتقول ليه ماستر سي سي ا كيعرفك انه راه عندك ديبلوم في الكونتابيليتي كونترول جيستيون اي اوديت، وكيعرف ايضا النيفو ديالك في يعني شنو هما لي ماتيير اللي قريتي وشنو شفتي وشنو هادي في هاد الفورماسيون. يعني هي معروفه كو سوا ناسيونال و انترناسيونال. حتى في الانترناسيونال قلتي لهم مثلا بغيتي تخدم على برا وبغيتي قلتي لهم ماستر سي سي ا، كيعرفوا بانه راه قريتي هادي وقريتي هادي وقريتي هادي. هاد الفيديو هذا غادي ندويو ان شاء الله على الفورماسيون ديال ماستر سي سي ا اللي كاينه في لا فاكولتي دي سيونس جوريديك ايكونوميك في طريق جديده، اللي لونكادرون ديالها هو مسيو ابو الجواد. الريسبونسابل ديالها هو مسيو ابو الجواد، محمد ابو الجواد. نتكلموا على الفورماسيون، لي ماتيير اللي قرينا في هذه الفورماسيون هذه، وغادي ندوي لكم ان شاء الله بار سيمستر شنو هما اللي قرينا، لي ماتيير اللي قرينا. هذا البدايه باش قبل ما ندوي على لي ماتيير، انا باش نوضح لكم ان ماستر سي سي ا كاع لي ماتيير اللي قرينا كتدور حول لا كونطابيليتي، لا كونترول جيستيون اي لوديت. يعني اي لي ماتيير اللي قرينا كي عندهم علاقه بالكونطابيليتي كونترول جيستيون اي لوديت اي فيسكاليتي اي اكسيتيرا. هادشي اللي حاولنا في هاد الفورماسيون، يعني نابروفوندير لي كونيسونس ديالنا اون تيرم دو هاد لي فورماسيون باش تخرج ان شاء الله لسوق الشغل كتكون زعما مستعد بزاف ديال الحوايج. اول حاجه في لا سيمستر لا بروميير سيمستر قرينا واحد الماده تري امبورطون، هي لا كونطابيليتي ابروفوندي. لا كونطابيليتي ابروفوندي هي لا كونطابيليتي جينيرال، ولكن كتكون شويه ابروفوندي، كيكون فيها دي سبيسيفيسيتي. باغ اكزومبل حنا قرينا دي شي حوايج لي باغ اكزومبل لي ميثود ديفالياسيون دي زيموبيليزاسيون، كيفاش نتعامل مع لي زوبيراسيون سبيسيفيك بحال الكريدي باي، كيفاش les contrats à long terme, les immobiliers, les obligations, comment procéder comptablement aux obligations, on enregistre comptablement les obligations, etc. يعني قرينا comptabilité approfondie. هاد الكونتابيليتي ابروفوندي في سوق الشغل كتلقاها بزاف ديال كتلقاوها زعما في سوق الشغل ديالنا، ماشي كونتابيليتي عاديه كندوز لامورتيسمون بروفيزيون هادي اكسيتيرا، ولكن كنشوف شي حوايج اللي ما عارفهمش شي واحد اخر. باغ اكزومبل في اللي عنده ليسونس ما قراش على هادشي، يعني خاصو يكون دير سوا فورماسيون سوا اوتو فورماسيون باش يعرف هادشي. يعني في سوق الشغل ملي كتقول لهم عندي ماستر سي سي ا كيعرفوك انه راه قريتي الكونتابيليتي ابروفوندي وما عندكش مشكل مع الكونتابيليتي اون جينيرال. كونتابيليتي ابروفوندي كان البروف ديالنا هو الريسبونسابل ديال الماستر اللي هو مسيو محمد ابو الجواد، وتبارك الله هذا السيد راه معروف زعما او نيفو ناسيونال،
وكاتب بزاف ديال الكتب اللي عندهم علاقه بالكونطابيليتي. ثاني حاجه قريناها هي الفيسكاليتي ابروفوندي. الفيسكاليتي كلشي كيعرفها، هي الضريبه باللغه العربيه، وحنا قرينا الفيسكاليتي ابروفوندي يعني دي زوبيراسيون سبيسيفيك في الفيسكاليتي اللي يقدر يطيح فيهم ان شيف كونطابل ديال اون انتربريز ولا ان كونطابل كونفيرمي اكسيتيرا اللي يقدر يطيح فيهم. وغادي وشفنا كاع هاد لي سبيسيفيسيتي باش في الشغل ما تلقاش زعما المشكل ديالك. فيسكاليتي ابروفوندي دخلنا يعني ما بقيناش كنشوفوا غير زعما لي زوبيراسيون كورونت ديال الفيسكاليتي هادي ديديكتيف نون ديديكتيف، ولكن دخلنا في شي حوايج اللي هما تري سبيسيفيك وعمرنا زعما ابروفوندينا لي كونيسونس عن طريق سي جي اي كود جينيرال دي زامبو والنوت سيركولير. كنا كنشوفوا النوت سيركولير بزاف ديال الحوايج. ثالث حاجه هي لا جيستيون فينانسيير. الجيستيون فينانسيير كلشي عارفها، هي ملي كيكون عندك شي بروجي بغيتي تعرف زعما واش رونطابل ولا لا، عندك دو بروجي شكون هو اللي بلي رونطابل، شنو تفضل هاد البروجي ولا هاد البروجي. قرينا حنا هاد فيسكاليتي الجيستيون فينانسيير ابروفوندي، وقرينا فيها شي حوايج بحال مثلا البلان فينانسمون، بي اف ار نورماتيف اكسيتيرا. كان عندنا واحد البروف اللي هو تبارك الله كان عنده هو اكسبير كونطابل، ودوا في البروجي دو فان ديتود ديالو يعني ديال سميتو دوا على الجيستيون فينانسيير ابروفوندي، كان تبارك الله مزيان في الشرح ديالو هادي. رابع حاجه هي دروا دي زافير. دروا دي زافير دروا دي زافير كلشي كيعرفها، هي دروا دي سوسيتي وقرينا اوسي دروا دو طرافاي. دروا دو طرافاي يعني مثلا انك انت كنتي في واحد لا سوسيتي وبغيتي تعرف لي زوبليغاسيون ديال ان سالاري، وهادي حنا كنا قرينا هاد دروا دو طرافاي. دروا دو طرافاي كان عندنا واحد البروف اللي هو ديريكتور دو ريسورس هيومان، وكان كيعطينا دي بارتيكولاريتي اللي كان كيواجههم في مارشي دو طرافاي. دي بارتيكولاريتي بحال مثلا كان عندك سالاري كان وقع واحد ليتيج ما بين لونتربريز وهذاك لو سالاري، شنو تقدر دير لونتربريز، شنو يقدر هذا السالاري، شنو هما لي زوبليغاسيون دروا ديالو. قرينا داكشي ديال لي زانديمينيتي ديال ليسونسيمون هادي كيفاش نكالكيلو داكشي. المهم عرفنا شويه على لو دروا دو طرافاي. ريشيرش اوبيراسيونيل هو ريشيرش اوبيراسيونيل كلشي كيعرف ريشيرش اوبيراسيونيل، حتى هي قرينا هاد الماتير هادي. الا بغيتي تعرف مثلا باغ اكزومبل ان بروجي شحال كيتقام عليك وهادي اكسيتيرا، هادو هي ريشيرش اوبيراسيونيل. وقرينا الماده لا سيزيام ماتير، هي واحد الماده مهمه بالنسبه لان كونطابل ولا ان شاف كونطابل، هي طرافو دانفونتير اي élaboration دو لا لياس فيسكال. حنا دخلنا زعما او نيفو براتيك كيفاش نصوب واحد لا لياس فيسكال دو ا زد، يعني كيفاش تصوب لا لياس فيسكال ديالك. هادي كلشي مثلا بغيتي بغيتي تدخل لشي مارشي دو طرافاي كيسولك واش عمرك درتي لا لياس فيسكال. حنا قريناها وبراتيكيناها. كان عندنا واحد اكسبير كونطابل مسيو كراردي، خالد كراردي، هو اللي كان زعما كان كيورينا هاد كيفاش زعما إلابوري ان لياس فيسكال، وشنو هما لي بارتيكولاريتي ديالهم اللي خصنا نحدو معاهم دو ا زد. زعما كاع لي طابلو دو لياس فيسكال كنا كنصوبوهم، دو طابلو دو بيلون سي بي سي، طابلو دو باساج، لي طابلو دامورتيسمون اكسيتيرا. كاع هادوك لي طابلو لو اس جي اكسيتيرا، طابلو دو فينانسمون، كلهم هادو كنا كنصوبوهم وكنعرفوا كل طابلو شنو نقدر نحط، شنو هما لي سبيسيفيتي ديال هاد الطابلو هذا اكسيتيرا. هادشي كلشي بالنسبه لا سيمستر 1.